فاش كتمشي عند طبيب نفساني وانت حازق. دكتور دكتور دكتور، شكون انت؟ انا معقد دكتور. ومن بعد ولدي شنو بغيتيني ندير لك انا؟ داويني يا دكتور، شنو هي العقدة اللي كتعاني منها؟ انا معقد من الفقر. غادي نعطيك واحد العلاج اللي غادي يكونوا فيه ثلاثة ديال المراحل. الله يكثر خيرك يا دكتور. والعلاج هو كالتالي: المرحلة الاولى غادي تكون في سيمانه، كل ليلة في هذه السيمانة قبل ما تنعس غادي تقول فيها هذه الجملة المفيده. اما هي دكتور؟ غادي تقول انا غادي للدار، بغيت نقول انا غني، انا خانز فلوس. ان شاء الله ملي غادي تفيق غتلقى راسك بطبيعة الحال مازال محزوقه عليك القضيه، ولكن ما تخافش، هاد المرحلة الاولى غير كنوجدوك نفسانيا باش تدخل في الغنى والثراء. شكرا بزاف يا دكتور، يلا السلام عليكم. فين غادي يا الشريف؟ غادي نمشي نطبق داكشي اللي قلتي لي، ولكن راه خاصك تخلصني. وهادي يا دكتور هي تشكي ليها العكر وكيسولك اش اخبار الدراري. الله يخليك يا ولدي، ماشي وقت الضحك هذا. عندك 1000 درهم في هاد الحصه. مثلا دابا دكتور كملت معاك كاع الحصات، شحال غادي تجيني في المجموع؟ 1,600,000. واخا، انا غادي نخلصك. ودابا عجبتيني، لكن غادي نخلصك على ثلاثة ديال المراحل. ماشي مشكل، المهم هو نتخلص. الخلاص ديالك الاول هو كالتالي: 1000 درهم ديال هاد الحصه، غادي تقول فيها ان شاء الله، بتقول لك غادي تشدها ان شاء الله من هنا سيمانه، وكل ليلة قبل ما تنعس غادي تقول انا تخلصت ب 1000 درهم. وبطبيعة الحال ملي غادي تفيق الصباح ما غاديش تشمها، ولكن حنا في هذه المرحلة كنوجدوك نفسانيا باش ان شاء الله تشمت في 1000 درهم.